موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود خصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League. راح نجرب سيارة الفيلم اسمه Fast and Furious. قد نزلت عنه مقطع من قبل، لكن هذه السيارة سيارة ثانية، وفي باذن الله مقطع جاي بعد لنفس الفيلم. هذه السيارة كانت الجزء الثاني Furious 2. ان شاء الله يعجبكم مقطع، وقبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر like، اشتركوا في القناة كنتم مشتركين، ولا تنسون كود item shop في Rocket League VSL. مقطع اليوم كان معي دحوم، فان شاء الله تستمتعون، بس خليكم معنا المقطع. بيمشي خش خش بيشوت ثاني، لعبة على هذه. طيب ايوه هلا، توقعت بشوتها. لا اله الا الله، وش ذي يا كريم يا رفس، والله اوريك شغلك. تكفى تنو تكفى. بطلع حرتي فيه الوسخ. يلا دخلت تقطع شكلها. شوف شوف الزاوية. انا طقت في عارضه تدري بعد شوف. yep yep yep. خليك لا تطلع. كان بي fake. اللي بشوت. okay معك boost انت؟ اي معي. عندك over. الله عليك، يمين بالله assist. يا ساتر، انا احب الزاوية حق ذي السيارة والله العظيم جامدة. والله جامدة السيارة، ما توقعتها كذا الصراحة. وين كنت؟ انا خاش عليه فوق السماء. اما انا كنت في نص الملعب. روح. انا يمين ها؟ لمسه. وسخي في الجريه. yep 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 yep. الحاج انا. اشوفه. جاك؟ يا بوخر عنا قسم بالله. لا ما صدمته. طيب شكله. عندك بس GG. ما عندي boost انا. قالك ايش ما يحتاج. ثاني جاي. إيه. جاي يصدمني اصلا، حتى ما يبغى يسجل هدف. والله العظيم مشكلة. الله ياخذ الكريه. ما عليك رديتها على طول. والله انك رجال. برا برا. افجر بعد وانت جايب جول يعني مرة. وينك؟ ما شفتك رفسته ترى. والله كذب. ما ياخذ ال boost اهم شيء. ما اخذاه؟ لا. يطقه. جالسين لك الطيب، جالسين لك. امشي انت وياه، امشي امشي بعد انت. ايه هذا النهاية الحلوة. كلانات فحمه فحمه. هذا وين؟ اي والله عرب. انا انتظرك تجي الانقاذ حقي. okay يلا مرتدة مرتدة مرتدة، ما في boost. قولك صح عليك يا شيخ، والله شوتتها رهيبة مرة. ليش ما حطيت goal explosion؟ روح سلم، روح سحب الكورة shoot. okay قوية والله damn. والله damn. حقين freestyle ذول حقين ارك. قولك ميلتها شوي. yep yep خش خش خش. قاعد فوق السيارة. طيب قولك قولك. لا يعني جاي افجره وخر ودخلت في سيارتك. الكار اساس وخر. صح؟ السلام عليكم ببلكك. كاتس؟ روح. والله عليك. يا تباعس والله. والله nice shot. الحمد لله اني قلت لك هنا خلها بس. ولا كان طرت معي انت. والله لعيبين يا اخي، توقعت انه يعني هذا. لعيبين بس قاعد ما ادري يجلون كور كثير. مشكلتنا اذا جبنا اهداف نبدا نتفلسف. ارجع يا دحوم تكفى. GG well played. GG GG. okay هلا الله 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 الله. قلت ما ابغى اشوت على طول. شلت انا. yep yep كويس انك سويت كذا. ايوه goal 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 كملها. الله عليك. والله يا بلوك أليم. تعرف اللي ما سويت flip في الاخير؟ ناط بس. شوف والله انك نشوه. يقطع من الحركة الغبية اللي سويتها. عندك اخذ boost ي، ما عندي boost. روح ما عندي boost. والله يا انشبت نشبه. ياه اشوه. تكفى boost. okay جاب ليد. مشي يمين. القم بس. يا عمري على بالي انه في ذا بيصدها. والله اسطورة. خقتها السيارة. والله خقتها. والله انه جامد مرة. بارة. okay. تحت. عندي boost. بيجي يصدمك ترى ها؟ ايه داري. معليش. انا بصدم اللي وراك. بغيت اصدمك انت. اصدمني والله يعني صرت ايه بغيت تشيلني انت. يا ساتر الشطفه. لاني نقصت. والله يمكن احكك من ورا. يوه يا اخي السيارة يا اخي السيارة يا اخي السيارة رهيبة. والله رهيبة. شوتات قوية. yep والله الشوت فيها يا ساتر. لمسة ثانية. لمسة خاطئة. والله عطاه الطق اللي في الارض ذا اللخم ما ادري ايش يسوي. احفر. okay. What؟ ايه اصصر كيف جاني save؟ كيف جت الكورة كذا وانا صرت كذا فجأة؟ شوف. جاني save، انا متى صديتها؟ والله جاني save. خلها. قهرني صدرها. قهرني فياك. صح. او تصدم؟ يو عمري خله. والله قهر. والله اني طاير مركز عليه هو. طاير ابغاه وين؟ حسيت انك تفجره. What happened؟ What happened؟ ايوه الله ياخذ بليس. ايوه حاولت افجر السلام عليكم. هذاك خايف مني. ايش صار؟ انا كنت بفجره فهمت؟ شوف خايف مني ذا. متوتر. لا منجر. لو والله اني ما شفته، شاف الاحمر بس. ها ايوه تفيك. welcome كذا بسهولة نجيب هدف. لو داري ما رحنا overtime. والله داري ما رحنا overtime. يا الولد. ايوه والله جامدة. روح بس. اي ما يتعبون يطيرون انا كذا بس نمشي. ارضي ها ارضي. جاتس عندك؟ الله طلع داخل جرته. لا شوف هو داخل جول، انا ايش بيستقبلها؟ شوف والله ما توقعت اجيبها تبي صدق. هذا لاحقة خلص boost. شوف ما يخلص boost هو. لا هدف. انا فجرت خويه بعد. عدي شفت برا ولا جول ولا ايش؟ يسار ثانية جاكو لو تفجره الله يقلع شكله. اي على الهادي على الهادي. شوف وين راح المسكين عشان ما اصدمه. جول الجول قطع ابليس العرق. ياه شوف كم شوت هو، 8 شوتات على المرمى. انا في النص. عندك طيارة. الله عليك سلوم والله اسطورة. روقان شباب. احاول انشب له اسوي اي شيء. انا قلت في النص عشان اي شيء يصير يكون back up كذا على السريع، استغل ام الفرصة. معاه boost ترى. السلام عليكم. السلام عليكم. لا okay جتت. حلو حلو حلو. لا بس يا عمري. هنا كان جاي يفجرني. داري. shoot. إيه. قاعد ادور احد انا في خايف من المرمى. وراي والله. شي شي شي. وضع تصديم تفجير. ايوه. جول جول. الله عليك، اضمن اضمن. اغلط من زمان زي كذا يا حبيبنا. ايه اغلط بعد وياي. حاول ارفع. يبلك. بالك. كان اللي بل. الله عليك يا شيخ. يوه يا الاقيام. ايه سحبه. ايه يلا برا انت وياه. GG شباب. يا ساتر. يو.